عزيزاتي المتتبعات، السلام عليكم. أنا الشيف روز للطبخ والحلويات. نتمنى لكم نهار مبروك، ونتمنى لكل إخوة والأخوات يكونوا بصحة جيدة. اليوم وبإذن الله جبت لكم مشترياتي من الأجبان لشهر رمضان بالأسعار للأخوات اللي يبوا يدوا لمحة، يدوا نظرة أو يدوا فكرة عن الأسعار وعن الأشياء اللي تتباع في المحلات، اللي تكون الجودة نتاعهم مليحة. اليوم بإذن الله جبتها لكم باش تعرفوا كيفاش تمشوا قبل ما تروحوا تقضوا. هنايا كيما كتشوفي هنايا هذا Mondor، ها هو هنا هذا Mondor اللي شريت هذاك النهار في المشتريات. هنايا ثاني زدته هنايا في تاع رمضان. هنايا كيما كتشوفي فيه هنايا يدير 38 ونص. هذا ها هو هنا يدير 38 ونص. ها كيما كتشوفي هذه فيها 800 غرام. ودائما كي تروحي تشري شوفي الصلاحية، دائما بعدي الصلاحية باش تقدري تستافدي من المواد نتاعك. هاي وينه كيما هذه اديت تبيريما le 26 اوت 2024، يعني حتى 26 اوت 2024. بزاف المحلات كاين المواد اللي تكمل في مارس، يعني في 14 12 مارس 18، ومازال حاطينها في المحلات ويبيعوا فيها. وحنا نعرفوا في رمضان راح يجينا في 11 ولا 12 مارس، ما تقدريش تستهلكيها. من الافضل كي تروحي تقضي دائما تكون عندك ثقافة تاع الاستهلاك. كي تروحي تشري اول حاجة راكي عارفه la marque اللي باغي تشريها. ثانيا ركزي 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 على تاريخ الصلاحية باش ما تكونيش نتيا اللي خاسرة. ما يمون المحل هو يدي دراهمه وانتيا دوك كي تديها لدارك وبعيدة، ولا كي ديري روحي تعاودي ترجعيها ما تقدريش ترجعيها. هاي وينه هذا يدير 38,000 ونص. كيما هنايا جبت بربر، انا دائما نستعمل بربر كيما كتشوفي فيه راهم محدين فيه السعر، ما يقدروش، ها وينه مفيكسينه يدير 100,000. هذا كيما كتشوفي فيه كيلو 500 غرام، يعني كيلو ورطل. ها وينه انا كل عام نشري واحد كيما هكا. انا كنت نشري تاع كيلو و800 غرام، ما لقيتش، لقيت غير تاع كيلو و500 غرام. ها هو انا جبته كيما كتشوفي فيه هنايا. هذا la marque تاعه مليحة، انا مداريه كل عام نستعمله. ها وينه من الكبير كيما قلت لك فيه كيلو و500 غرام، مطاكسينه ب100,000، يعني من l'usine مطاكسينه ب100,000. ها وينه كيما كتشوفي هنايا. ولا la date دايما لداخل، la date ماهمش دايرينها برا، راهم دايرينها لداخل في الغلاف هذا. ما راني شاده ال portable ما نقدرش نحلها. هاي وينه هذه راح نستهلكها انا في رمضان اذا كتب ربي. ديريها في البوراك، ديريها في les roulés، ديري كما تسحقي نتيا تقدري تستعملي. احنا المهم نعطيكم انا الفكرة انا كيفاش نمشي في داري، وانتم لكم الاختيار. بالنسبة لهذا الجبن هذا تاع هذا تاع كي نقولوا حنا تاع المربعات، هذا ها وين انا ما نشريش paquet كاع كبيرة parce que على ما نستهلكش دايما. ها وين هذا ثاني تبيريما le 6 اوت 2024. قلت لكم ركزوا ركزوا دايما على تاريخ الصلاحية، la marque راكي عرفتها وتاريخ الصلاحية ركزي عليه، حتى لو كان يبقى لك بعد رمضان تقدري تستافدي من هذو افضل من اللي تقيسيهم. هنايا راه يدير 22 في الحبة، فيها 10 قطع. ها هذا انا جربته مرة وعجبني خير من شيزي. هذا تختينو عنده شوية مذاق مليح. هنايا فيها 10 قطع كما كتشوفي ب 22,000. انا جبت زوج 24 قطعه. تستعملي roulé ولا تستعملي ما تستشقاش تستعملي هذا، من الافضل تكوني موفره في دارك الاشياء، ما خير من اللي ضلي كي نقولوا حنايا، كي نقولوا حنا ضلي تروحي برا جيب وروح جيب، وراكي تعرفي دراري ما يبغوش يتندهوا الازواج في رمضان ياك شو كيولوا دايرين. جبت هنايا تاع البيتزا كما كتشوفي فيه هنايا، انا جبت زوج عندي باقي لي من قبل ما بغيتش نقوي، جبت غير لي parce que البيتزا انايا في رمضان انا مانيش من مانيش من مشجعتها بزاف، mais كاين بعض العائلات يبغوا وليداتهم ياكلوها. ودائما ها ركزي على تاريخ الصلاحية. ها شوفي ها وينه يتبريما جوان، راهي باينة مليح. هاي وينه يتبريما le 17 جوان 2026، مازال تقدري تخلي هادو ديريهم غير في الثلاجة، ما ديري لا في مجمد لا والو parce que يفسدوا كون ديريهم في المجمد. في الثلاجة غير تحت ديريهم فوق الشي القجار تاع الخضرة هذاك حطيه فيه وديريهم في سله وحطيهم ثم لتحت تولي تسالكي منهم مباشرة. كاين واحد هذا راه يدير 27 في الحبة. كيما كتشوفي فيه. انا جبت غير زوج، ما بغيتش نجيب rouleau كبير يدير ب 78,000، جبت غير واش نسحق انايا. déjà قلت لكم راه باقي لي. كيما كتشوفي هنايا هذا كي نقولوا حنايا بغيت نبدلو باش نشوفوا les marques، يعني وين اللي تكون مليحه. يعني للاخوات يعني عندهم فكرة على هذا النوع من الفرماج هذا، يعني يخبرونا في les commentaires ويخبروا كاع خياتهم باش يقدروا اللي تكون باغي تشري تعرف كيفاش تدي لمحه ولا تدي فكره، خصوصا كي تكونوا نتوما مجربين. انا اللي مجربتهم راني نقول لكم، mais هذا اول مرة راني نجيبه تاع بيب هذا كيما كتشوفوا فيه، يعني قلبي الحرف برك كيما كتشوفي هنايا الاخوات، باش خياتكم يدوا لمحه. اذا كان مليح يشرو، ما كانش مليح راكم تعرفوا تعطوهم انتم لمحه. كاين واحدة شي الوقت سقساتني قالت لي طريقه الاحتفاظ بالاجبان. انا هادو قلت لك نديرهم غير في سله ونديرهم فوق القجر تاع الخضرة يقعدوا كيما هما. بالنسبة لهذا انا ننصحكم ما ترابوش، parce que انا جربتها رابيته العام اللي فات. كي ترابيه كي تبغي تخدمي به تلقيه طالق الماء شويه، كي تبغي تخدمي فيه به يطلق الماء. من الافضل خلي ال tube تاعك كيما هكا، كي تدي منه غلفيه بالورق الشفاف وحطيه في السلة مع هذو خيات مع هذا المجموعه. قلت لها خياطة تاع الاجبان وراه فيهم الاخوه. ها هم هنا كيما كتشوفي كيما هكا. يعني السيدة تشري غير واش تسحق، علاش حين تقوي على روحك الاجبان ومن بعد تحصلي. بالنسبة للزياده ثاني تاع كرتونة رمضان زدت وحده شامبينيون، هاي وينه، معناها رانا عندي زوج لحد الان. هذا تاع Le Jardinier، هذه نفس الاسعار يبيعوهم، راه يبيعوا فيه ب27,500، يعني الاخر شي 28 وهذا la marque هذه راه يدير 27,500. بالنسبة لل papier هنايا تاع الورق الطهي هذا، parce que نستعملوه في رمضان. انا دائما نشري غير الصغار هذو. علاش نشري انا الصغار هذو؟ parce que عمليين ونشري غير على حساب ونسحق انايا. ما نقدرش نشري داك ال rouleau. هذو راهم يديروا 8000، لا راهم زادوا فيهم. ها شوفي راه يدير 15,500. شوفي زاد، كان يدير 8000 وراه يدير، شوفي راه يدير 15,500 دروك، يعني مطاكسين السعر فيه. كنا نشرو 8000، شوفي هذا وين شفت السعر تاعه 8000، اليوم راه يدير 15,500. ها كيما كتشوفي تشري زوج تشريهم ب31,000. يعني الاخوات باش تشدوا فكرة على الاسعار، يعني الاسعار كاين اللي زادت كيما كتشوفي هنايا. يعني باش تدو هنا سحقيت انايا عندي واحد وتحقيت زوج. تعرفوا في رمضان نديروا نحطوا فوقهم الخبز باش يطيب ولا نسحقوا بهم، ما تحسيش كاع تخدمي بهم ال roulé، ما كل حاجه، يعني كل وحده وكيفاش تخدم بهم. بالنسبة للتحليات انا جبت الكاطو هذا، ها هو هنا هذا النوع تاع الكاطو كيما كتشوفي فيه انا جبته، ها هو هنا. هذا هنايا راهم يبيعوا فيه، شوفي ما نقول لك 27,000، ما نقول لك 28,000. ها هو هنا شريت انا وحده من هاي وين فيها ثلاثة تاع العلب. يعني كل مرة واستعملي علبة وانت بغيتي ديري كل يوم، يعني غير مرة مرة كل نوبه ديري حاجة حتى تفوتي رمضان. يعني ماشي شرط انك تجيبي بال gros وتحطي في الدار يعني والدراهم تروح لك. دائما ديري كي نقولوا حنايا ديري ورقة والسيلو وعرفي كيفاش تمشي. دائما الاخوات يديروا كيما هكا باش يقدروا يعيشوا، parce que راه كلشي غالي دروك. من الافضل السيدات يمشوا بالورقة والستيلو باش يقدروا يمشوا الميزانية نتاعهم باذن الله. يعني هذو هما المشتريات اللي شريتهم والاجبان عطيتكم بالاسعار. يعني الاخوات اللي بغوا يروحوا يتصرفوا ولا يشروا، كاين بعض المواد مطاكسين لها السعر من عند يعني l'usine، يعني من عند المؤسسات، وكاين اللي يعني داي يعني تلقيهم هما محدين الاسعار ما تعرفيهاش كيفاش. كيما هكا هذا قلت لك كنا نشرو papier cuisson تاع الطهي كنا نشروه ب 8000، شوفي اليوم وين راه، راه ب 15,500. يعني كل حاجة زادت. هذا علاه نبغي نعطي الاخوات انا فكره، ونتمنى الاخوات يدعموني ب les j'aime. ورمضانكم مبارك ان شاء الله، والى الملتقى باذن الله.